ليش في كتير عالم بدخنوا؟ يعني عم تدفع اللي فوقك واللي تحتك بس مشان تكون ريحتك معفنه، بكون شكلك مثل الميت، وعلى ذكر الموت بتموت ابكر. يعني بالله عليك شلون بدك تقنعني انه هي فكرة منيحة؟ وبعدين المدخنين اغرب البشر اللي شفتها بحياتي. يعني بتشوف اسوأ جو بحياتك، بتكون 50 درجه تحت الصفر، بيطلعوا برا على البلكون مشان يدخنوا السيجارة. والله يا اخي شو بدي اعمل، انا لازم ادخن. وبعدين لا تخبرني انه ما فينك توقف حبيبي، والله العظيم الموضوع ما صعب. اي عادة الواحد بيقدر يوقفها بسهولة. مثلا انا كان في عندي عادة انه اتفرج على فيديوهات خاصة، ووقفت هالعاده بنجاح اكثر من 100 مرة. هلا العدد لساته عم يزيد، بس يعني وقفت العادة. بس المشكلة اكثر شيء بضايقني لما الواحد بدخن، لما بيكون حواليك، لك انت كشخص ما عاد تقدر تتنفس، لو كل بدخن بنفخ بنص وشك، لك قصدا يعني جكر. والمشكلة اضرب من السيجارة صارت هلا هي السيجارة الالكترونية والالف با وما بعرف شو اسمائهم هدول. يعني العالم اللي بدخنوا هيك شغلات بيقولوا تعالوا لعندي، تعالوا شموا المانجو، الفريز، البطيخ. لك يا اخي انا شو بدي، انا ببسط فواكه. يعني والله العظيم نحن واقفين جنبكم عم نقرف من الريحة، يعني عم نتعذب، بس انتوا اللي عم تدخنوا، معقول انتوا ما عم تتعذبوا؟